السلام عليكم. على السريع ادينا لايك قبل اي حاجه، ادينا لايك. عاوز اتكلم في تصريح بسيط كده قد كده اهو لمجدي عبد الغني، بيعيب فيه على كهربا انه ما راحش حضر الماتش بتاع الاهلي ومديامه الغاني وقعد يحضر فرح اخته، وفضل، خلينا نتكلم كده بالفلاحي بالبلدي خالص، انه فضل فرح اخته او حضور فرح اخته على مصلحه النادي الاهلي. فبيقول لك ايه بقى؟ انا ابويا كان تعبان ورحت مع المنتخب ماتش بنين وابويا مات واندفن من غير ما اشوف. احنا مالنا دلوقتي؟ وانت برضو بتقارن نفسك ليه بعيل برضو من دور عيالك؟ انا مش عارف الجماعه الكبار دولت مالهم دماغتهم ضربت ولا ايه، سواء اذا كان هو مجدي عبد الغني او رضا عبد العال. رضا عبد العال بيقارن نفسه بعيل اصغر من عياله اللي هو امام عاشور. رضا عبد العال عنده 58 سنه، امام عاشور عنده 25 سنه وشويه، يعني اصغر من ولاد رضا عبد العال، وبيقارن نفسه بيه. يا عم انت خلاص قارن نفسك باللي قدك، ما تقارنش نفسك بعيل هو بالنسبه لك عيل من دور ولادك. طبعا هو لعيب كبير بيلعب كويس، انما هو لاعب كبير ولسه قدامه مستقبل. مجدي عبد الغني نفس الكلام، بيقارن نفسه بكهربا. انت صغير يا مجدي لما بتقارن نفسك بكهربا برضه، انت قد ابو كهربا، قارن نفسك باللي قدك. وبعدين انت يعني كنت مهللها قوي، رحت ماتش بنين. طب بذمتك مش مكسوف وانت بتقول بنين؟ مش نيجيريا مثلا يعني، مش غانا، مش الكاميرون، مش فرقه من الفرق الجامده. انت بتتكلم بتقول على بنين. يا راجل يا راجل اتكسف. وبعدين الاهلي زي ما المقوله بتقول ما بيوقفش على حد، ودي حقيقه اثبتتها السنوات الطويله. الاهلي فعلا ما بيوقفش على حد. الاهلي راح من غير كهربا، ايه اللي حصل؟ غلب الحمد لله، انتصر، فاز. مش عارف انتوا ايه حكايتكم بالظبط والله. فين مناخيركم ليه في الاهلي؟ وشاغلين بالكم ليه بالعيال اللي اصغر منكم اللي هم من دور عيالكم؟ طبعا انا بقول عيالهم عيال لانهم من دور عيالكم، انما هم لعيبه كبار. كهربا يعني ارقامه خطيره، وامام عاشور لسه صغير وفرفور ونجم ومستقبله جاي، وهو احسن واحد في مصر دلوقتي في الحته بتاعته، المركز بتاعه. ده كله شغل غيره وحقد. عيب لما تبقوا رجاله كبار. انتوا مش رجاله كبار بس، ده انتوا جدود، كل واحد فيكم جد، عندك احفاد انت وهو. عيب. تسوى ايه بقى لما واحد من دول يوم طالع زغدك كلمتين؟ خليك كويس انت وهو، لكم كويسين. عيب. السلام عليكم.